9 أشهر إعداد لهاي اللحظة وإجت خلصنا نبي ما خلصنا. عشان هيك قررت أعمله على شكل حلقات. في هذا الفيديو رح أعطيك تجربة حقيقية تجارة على أمازون، من لما اشتريت البضاعة، لما عرضتها، لما عملت عنها إعلانات، قديش طلعت منها فلوس، قديش خسرت منها فلوس. لليوم أنا ما عندي إجابة على هذا السؤال، وراح نكتشفها مع بعض خلال هاي ال4 حلقات اللي بتعطيك الواقع للتجارة على أمازون. احنا ما في كورس عم ببيعك اياه نهاية الفيديو، ما في وعد بالثراء الفاحش إذا حضرت هذا الفيديو، بس في وعد بمشاركة المعرفة والتجربة كما حصلت تجارة على أمازون في الولايات المتحدة الأمريكية. إذا أنت لك أي علاقة بأمازون بتوقع رح تستمتع بهاي التجربة. رح نختار منتج مع بعض، رح نشحنه لأمريكا، رح نعرضه للبيع، رح نشوف بنباع ولا ما بنباع، وقديش رح نعمل مصاري أو نخسر مصاري. بالحلقة الأولى اليوم أنا وصلت لعند شحن المنتج إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وصلني SMS إنه خلال 40 يوم بضاعتي اللي صنعتها في الصين راح تكون موجودة في مستودعات أمازون في أمريكا. عجيب الشعور لما تشتري في قارة وإنت تكون في قارة وتبيع منتجاتك في قارة ثالثة وتستلم الفلوس، وهذا كله بيتم عبر وإنت بوجودك في مكان واحد. شعور غريب ولا يوصف. في هذا الفيديو راح أغطي تجربتي لحد هذه النقطة. خليني أشرح لكم إيش هم أجزاء الحلقات وإيش راح أغطي في الحلقات، بما فيها حلقة اليوم اللي هي أتوقع راح تكون أطول حلقة. التجربة راح تكون عشان نكون فاهمين على بعض. أنا ما راح أعطي فيها كيفية مثلا فتح الحساب أو كيفية إضافة منتج. جميع هاي الفيديوهات موجودة عندي بالحساب، راح أترك لكم الروابط. الطريقة للتطبيق اللي بشاركك إياه موجود عندي بالحساب، إذا حبيت تطبق بعدين تقدر تطبق. حاليا استمتع بنقل تجربة، امشي معي بالأحداث، شوف المصايب اللي بتصير، شوف الحلول. واللي مثل ما كان اليوم أهمها هو الشحن صار فيه حل جذري. كنت أنا رح ألغي المشروع الفيديو كله هذا لولا لقيت هذا الحل الشحن. ففي أمور صغيرة ممكن تغير مسيرتك كلها في أمازون. بتمنى يكون في لكم فايدة. خليكم معنا، خليني أحكي لكم تسلسل الأحداث وحلقة اليوم. ال4 حلقات رح يغطوا مسيرة من شراء المنتج واختيار المنتج لنتائج العملية. بالحلقة الأولى رح نغطي أول نصف من المسيرة اللي هو اختيار المنتج، شحن المنتج، اختيار المصنع، تفاصيل المصنع. في الحلقة الثانية رح ننتقل لعملية وصول المنتج للولايات المتحدة الأمريكية، كيف ضفنا المنتج على أمازون، كيف عملنا صور جديدة للمنتج، عملنا وصف قوي للمنتج، ومنجهز الإعلانات ومنستنى المبيعات. في الجزء الثالث رح تكون حلقة عن أكبر 3 غلطات مرينا فيها خلال هذا المشوار. والجزء الرابع والنهائي رح نحكي عن الزبدة والنتائج اللي حصلنا عليها، سواء كانت إيجابية أو سلبية. التجربة رح تكون مفتوحة. إذا نجحنا هاي المرة رح نكرر التجربة، وأتوقع إذا ما نجحنا برضو رح نكرر التجربة. خليكم معنا، حلقات فيها تشويق كتير. الأحداث هاي بتبلش قبل نقطة تسجيل هذا الفيديو ب4-5 أشهر. فإحنا هلا رح نرجع أسود وأبيض ونرجع لبداية المشوار. معنا $5000 بدنا نعمل تجارة على أمازون أمريكا. إيش هي الخطوات لعند شحن المنتج؟ خلينا نمشي فيها. أحداث هذا اليوم نشوف قديش عم نصرف من رأس المال وقديش بضل معنا من رأس المال نهاية هذول 6 أشهر. طبعا الوقت 6 أشهر، أنا عندي مليون ألف شغلة تانية، فهذا أحيانا بشتغل عليه 3 أيام ورا بعض، وأحيانا المشروع بيقعد 2 ما بقرب عليه. فالوقت أنت ممكن تحصر هاي المدة الزمنية بأسبوعين-3. بسبب جدولي اضطريت إنه يأخذ معي 6 أشهر، ولأنه عم بحاول أوثق العملية فشوي كانت أصعب. خليكم معي. أول خطوة في مسيرتنا في أمازون بنسجل في سيلر سنترال. طبعا التسجيل سهل جدا، تحتاج إثبات شخصية، إثبات عنوان، وحساب في البنك. وحتى في حلول للي ما عندهم حساب بنك في الدول المطروحة من أمازون، في حلول ربط حسابات بنك من دول أخرى. كل هاي النقاط، وإذا عندك أي استفسار عن أمازون، عن طريقة التسجيل والتطبيق، بنصحك تحضر هذا الفيديو. بجاوب جميع الأسئلة اللي عندك عن التجارة على أمازون، كيف بتصير، بتسهل لك فهم قية هذا الفيديو. دفعنا رسوم التسجيل $43 اللي هو أول رسم ندفعه. هون أنا على منصة أمازون سنترال بتحكم بإضافة المنتجات، بتحكم بتوريد المنتجات من الصين إلى مستودعات أمازون. كل هاي الأشياء أنا راح أحاول أفهمها. للي موجودين في الوطن العربي، في الإمارات وفي السعودية، ممكن يتسجلوا في منصات الإمارات والسعودية تسجيل مجاني، ممكن تتدرب على هاي المنصة بعدين تنتقل للأمريكية. وهذا فعليا اللي صار أنا في تجربتي.
ابتديت في الامارات. بعد التسجيل في امازون سيلر سنترال بدنا نحدد المنتج. ايش المنتج اللي راح ابيعه؟ كل حدا بيسأل هذا السؤال، وسؤال مهم جدا. نبلش اول اشي باختيار باي شريحة يسقط المنتج اللي انت ناوي تبيعه، بيعتمد على عوامل معينة برأيي. خليني احكي لكم. اهم عامل فيهم كلهم الطلب. بدنا ندور على السلعة عليها طلب، هذا اهم عامل في التجارة الإلكترونية، في التجارة على أمازون، لأنه لأول مرة في التاريخ إحنا من تاجر تجارة تسمح لنا نشوف إيش الطلب الموجود في السوق. هلا رح نحكي عن أدوات التجسس وكيف نحن بنقدر نشوف هذه المعلومات، بس أنا بعرف إيش السوق عم بيشتري، فأنا بقدر أعرض منتج لإشي مطلوب. هاي أساسية. فأنت كثير ناس بتحكي إنه أنا شاطر، مثلا في عنا صابون محلية، في عنا زيت زيتون محلي زاكي، بدي أصدره بدي أبيعه على أمازون. لا، الموضوع مش هيك. بدنا ندور، إحنا عم نبيع المشتري الأمريكي، بدنا نبيع المشتري الأمريكي، فبدنا نلاقي على المنتج المناسب للمشتري الأمريكي، وعادة يصنع في الصين. فأول شرط عنا الطلب، لازم يكون في طلب كافي على هذا المنتج. السبب الثاني لاختيار الشريحة هو ممكن يكون خبرتك أو معرفتك أو وصولك لمصنعين في شريحة معينة من المنتجات. مثلا إذا أنت خبير المنتجات الرياضية وعندك معارف في مصانع طابات التنس، فممكن هذا يأهلك أنك ممكن أنت تعدل على هذا المنتج. أول إشي بنتأكد دائما أنه في طلب على المنتج، وبعدين بنتأكد من قدرتنا على تعديل المنتج. بشكل عام أي منتج إن كان أنت كشخص كفرد قادر أنك تعمل منه نسخة أفضل. هذا الحكي مش مستحيل، بتطلب استثمار في بعض الحالات، ولكن هو الطريق المجدي بنهاية المطاف. فأنت بدك تختار شريحة في عليها طلب. أنت إذا عندك خبرة فيها أو خبرة في صناعتها، فهذا بيعطيك إضافة، أو خبرة حتى في استخدامها، بس خبرة حقيقية، مش يعني أنت بتحب تشرب قهوة تفكر حالك خبير قهوة. في فرق بين التنتين وفرق كبير. والطريقة الثالثة إنه أدوات التجسس نفسها بتعطينا أكثر شرائح عليها طلب. مثلا في 2022 على إيش الشرائح الأكثر مبيعا على أمازون. شوف عندنا المطبخ وأدوات المطبخ، أدوات التجميل، الألعاب، ألعاب الأطفال. المجال موجود في جميع الشرائح. سوق أمريكا ضخم ضخم ضخم. أنا شخصيا اخترت شريحة الأطفال لسببين: لأنه عندي خبرة مثل ما حكيت فيها سابقا، وبقدر أوصل لمرحلة جديدة في صناعة منتج مميز نوعا ما. لكن للأسف المنتج اللي اخترته يعني هو كان مميز زي ما هو، والوقت كان بالنسبة لي أهم من عمل التغييرات على المنتج. حاب أجرب العملية كلها قبل ما أبلش أستثمر بتغيير المنتج جذريا، مع أنه عندي أفكار جذرية لتغيير المنتج في المستقبل، بس خلينا نجرب فيه زي ما هو. فأنا اخترت الشريحة اللي عليها طلب عالي، من أعلى 10 شرائح. صعوبة هاي الشريحة ما بنصح فيها، لأنه متطلباتها عادة عالية في الموافقات، عادة في جزء منها. بشكل عام مثل ما بنحكي دائما في الفيديوهات، نتجنب الشرائح اللي فيها أي شيء يتضمن الأكل أو ملامس للبشرة، لأنه هذا بيتطلب موافقات. بالنسبة لك عزيزي المشاهد، تصفح الفئات الأكثر مبيعا في السنين السابقة. شوف إذا في فئة ممكن أنت تبتكر فيها أو تضيف إلها أو لمنتجاتها، وبناء على هاي وبناء على الطلب اللي راح تدرسه في أدوات التجسس تقدر تاخذ الخيار الصحيح. طيب هيك خلصنا اشتراك $43 أمازون سيلر سنترال. رائع. ننتقل لأدوات التجسس. كيف أنا نقيت شريحة الأطفال، هلا بدي أنقي إيش المنتج اللي راح أتاجر فيه بشريحة الأطفال. حنروح على أدوات التجسس. مصروف جديد حوالي $100، فصرنا هيك $142 ماينس من الإجمالي 5000. ما بتوقع ولا حتى رح نصرف نصها، بس خلينا نشوف. ما بنعرف شو بيطلع لنا مفاجآت. هذه تجارة، وكثير التجارة ممكن يطلع فيها مفاجآت. إلى أدوات التجسس، بتحضر الفيديو اللي فوق. زي ما حكيت لكم أغلب الشروحات موجودة بالتفصيل، لأنه مثلا أدوات التجسس لحالها بدها نص ساعة لتنشرح. في عنا خيارين، في عنا هيليوم 10 وجنجل سكاوت. اخترت هيليوم 10 لأنه بدعم الإمارات. جنجل سكاوت ما بدعم السوق الإماراتي. ما في أي من أدوات بتشتغل بالسوق السعودي للأسف. هيليوم 10 زودونا بديسكاونت كود للمتابعين، بتلاقيه بوصف الفيديو. إذا عجبتك الخدمة وحسيت بدك تشترك فيها، استفيد من الخصم. الصراحة الحلين ممتازين. جنجل سكاوت في له فوائد أكتر بالإعلانات، لكن بالنسبة لي كان محدودية عدم وجود السوق الإمارات خيار سهل. خلينا ندخل على هيليوم 10 مع بعض، وأفرجيكم كيف أنا اخترت المنتج اللي أنا راح أبيعه. طبعا كل حدا راح يقول لي أنت راح تفرجينا المنتج. لا، أنا راح أفرجيك الطريقة اللي وجدت فيها المنتج، إيش المنتج النهائي اللي اخترته. إلا اللي مركز معي أصلا المنتج هي موجود. أنا اليوم مبسوط، أول يوم بنسجل في الفترة الصباحية.
هاي بعض العينات للمنتج اللي رح نحكي عنه. وصلوا. نيجي لاختيار المنتج. بدخل على الهيليوم 10 والأداة اللي راح استخدمها هي بلاك بوكس. بذكركم في فيديو لوصف الطريقة اللي بحث عن المنتج، فيها كل التفاصيل والاستراتيجيات والطريقة اللي فكرت فيها لو وصلت لهذه اللحظة. هون عم نعطي تلخيص. هلا مثلا أنا اخترت بيبي برودكتس، كنت حابب لقيت في جميع هدول. مثلا خلينا يعني ناخذ مثال بسيط. لنفرض أنه أنا حبيت أتاجر في بيبي تويز، بالألعاب الأطفال. بما أنه أنا في سوق كبير زي في سوق أمريكا، بضطر أعمل شوية فلتر، بدور على منتجات ما عليها كتير منافسين، أي يعني إنه ما عليها كتير تقييمات، بس برضو اللمحة الأولية بتطلع على المبيعات، أعلى مبيعات. طبعا طلعوا فيه يعني إحنا هون شو بدنا نحكي لنا. يعني أنا لما عندي هيك رقم مبيعات حوالي $700,000 من صنف واحد، شخص واحد. هلأ تاني شيء بتطلع عليه عدد التقييمات. أكيد يعني عدد التقييمات بدل إنه هذا منتج له فترة طويلة. بس أنا ممكن أستوحي أفكار هون إذا أنا بفهم بالألعاب أو عندي خبرة في التجارة في الألعاب، ممكن أستوحي سهولة عمل منتج مميز في هاي الشريحة أو صعوبته. هذا كان الإجراء اللي أنا مشيت فيه. أنا دخلت ضليت أمشي في هاي الشرائح. لو وصلت لشريحة معينة كنا بنتسوق لهدية لأحد من العائلة، اكتشفنا إنه هذا منتج ما في منه كتير خيارات، اللي هو دايبر باج، اللي هو شنطة لحفظ الحفاضات، مستخدمة في جميع الدول. اكتشفت انه في عليها طلب بالنسبة لي كان محمس. اللي حمسني اكتر لما دخلت على الدايبر باج الشريحة وشفت ارقام مرة تانية ما شفتها. يعني صنف واحد ببيع $1,200,000. هلا هاي الشنطة اوكي ماشي اكيد كويسة، بس يعني شنطة عادية، يعني بقدر أسوي زيها، بقدر أسوي أحسن منها أكيد. وسعرها مش رخيص، $45. في رايح منهم 14 لأمازون، ضل عندي $30. بس يعني أنا هذا من أول ما شفت هذا المثال حسيت إنه هاي طبعا هذا عنده 30,000 تقييم، يعني له ببيع من العصر الحجري. بس هاي مش مشكلتها. كملت بحثي واكتشفت إنه في أنواع تانية من الشناتي وبرضه ستيل مبيعاتها كويسة، وفي منهم ما عندهم تقييمات جداد. اخترت أنا الشناتي. خلص قررت على المنتج. انت بتمشي بنفس الطريقه، بتجرب بتشوف لحد ما في منتج خلص تحس انه جذبك وتحس انه انت ممكن التاجر فيه. هلا كان عندي خيارين، اما اخذ شنطه زي ما هي وابيعها، وانا دائما بنصح التغيير في المنتج قدر الامكان. انا التغيير الوحيد، خليني احكي لكم ايش التغيير اللي عملته، كيف لقيت المصنع، كيف لقيت الشحن اللي هو اهم مقطع راح احكي عنه، كيف زبط معنا سعر الشحن انه يطلع المنتج مربح بعد كل هذه الاسعار. خليكم معي، تفاصيل كثيره. طبعا بعد بحث طويل اخترت تصميم معين لشنطة للحفاظات. تراسلت مع 5 مصانع بيصنعوا هذا التصميم. أول هدف كان عندي أني أحصل على عينات، وهنا ارتفعت عندنا تكلفة المشروع لأول مرة. كان سعر العينة تقريبا $20. شحنها كان مكلف، أحيانا 30 أحيانا $40. كان شحن بالطيران، فما في مجال الواحد يستنى، بدك تاخذ قرار. فال5 عينات من 5 مصانع. وكثير راح يسألني ليش 5 عينات ليش مش 3؟ كان في فرق شاسع بين مصنعين في مدينة معينة ومصنعين آخرين في مدينة أخرى في الصين، فخفت إنه يكون هذا الفرق عبارة عن فرق في الجودة. فحبيت أتأكد إنه أخذ من هون ومن هون عشان أعرف مع مين أشتغل. وصلني فعلا 5 عينات. هون زادت كلفة المشروع، هنقول $50 كل عينة. نضيف على 142 كمان $250، وبيرتفع العداد شوي شوي. قلت لكم المفاجآت ما بتوقف. هدف العينات أولا نتأكد من جودة المنتج، ثانيا نتأكد من عملية استخدامه، ممكن نعطيه لناس يستخدموه، ممكن نستخدمه إحنا بأي طريقة ممكنة. وممكن إذا عندك قنوات بيع محلية ممكن أنت تبيعه محليا على قنواتك، مثلا إذا أنت موجود على أمازون الإمارات. يعني في حلول كثيرة للتصرف بهاي العينات، ما هي مشكلة، ولكن نعتبرها مصروف. هي العينات $250 ضفنا على العينات. الصدمة انه كان في عينتين من مدينة واحدة سعرهم ضعف الشنات الثانية. يعني الشنطة العادية كانت $20، هدول كانوا $40. نفس الشنطة، نفس المواصفات، نفس اللون، نفس الصور. بتتواصل فيديو مع المصنعين، ومصنعين بيحكوا معاك ناس حقيقيين وبقولوا لك هذا افضل سعر نقدر نوفر لك اياه. المهم وصلت العينات.
الخمس عينات قريبا لوحدة منهم او وحدة منهم فعلا كان لونها الوانها مختلفة ومعمولة بمصنعية خلينا نقول ضعيفة. الباقي الاربعة كانوا طابقات ما فيش في بينهم اي فرق، فكان الخيار سهل. هون بدنا نرجع لعاملين لاختيار المورد بالنسبة لي اللي هو سرعة الاستجابة والامكانية في التخاطب، لانه كثير مصنعين بالصين بيقول لك اقل طلب 1000 حبة من كل لون وما بيعطيك مجال تحكي، فهذا حتى لو كان السعر مناسب عنده انت ما راح تتفق انت وياه. لحسن الحظ لقيت مورد كان السعر منافس جدا عند هذا المورد، كان في عندي فكرة تعديلية كبيرة ممكن اطبقها على المنتج. هنا كان ممكن تتغير الامور بطريقة مباشرة لانه اشي مش موجود تماما على السوق، ولكن الاستثمار كان يعني عم نحكي 5 أضعاف الاستثمار الحالي. فانا قررت اولا نجرب الطريقة، الارسال، الشحن، نتاكد من عقبات امازون قبل ما نستثمر استثمار كبير ونعمل تعديل كامل بناء على الطلب. خلينا نجرب الشنطة نفسها نعمل فيها تعديلات بسيطة. اكيد اول اشي كان بهمني انه انا اطبع اللوجو، هذا مش اللوجو تبعي، هذا بس مثال، وانا طبعته بالجلد على الشنطة، فاعطيتها شوية ايدنتيتي، تنالها إمكانية سلك بشحن مثلا للشنطة، إضافات بسيطة جديدة كانت بالسوق مش كل الشناتي عندهم إياها، فبتعطيك شوية ميزة تنافسية على الموجود في السوق. بإمكاني إنه أطور المنتج إلى مراحل أبعد. هذه كانت تجربة، وأجلت مخاطرة التطوير إني أجرب السيستم طريقة واستلام الفلوس. يعني الواحد بفكر أنت موجود في مكان، عم بتبيع في مكان، بتستلم فلوس في مكان، بدك تتأكد إنه كل العوامل هاي فعلا هي بتمشي ولا هو الناس بس بتحكي هيك. فهينا راح نكتشف مع بعض اذا فعلا هي هيك بتمشي ولا لا. اختيار الموردين كان عبر منصة علي بابا. اللي مش حاضر فيديو علي بابا عندي في الحساب، هذا اساسي عشان تفهم كيف تطلب وتضمن حقك في المواصفات. تاكد انه بالضبط طلبك انت هو اللي راح يطلع، اللي بسموه انسبكشن سيرفيس. كل التفاصيل موجوده في الفيديو هذا، احضروه، مفيد جدا اذا ناويين تشتروا اي غرض من علي بابا. وصلت معهم الخمسة، وصلتني العينات، جربنا العينات، انبهرنا بالعينات، انبهرنا بردة فعل الناس اللي شافوا المنتج، وكان في ردة فعل إيجابية شديدة على المنتج. فهون صار الوقت يداهمنا في بالتجارة. برضو موضوع الوقت مهم، بدك تحرك الأمور بسرعة. فأحيانا كاستمايزيشن جاي إجازة رأس السنة الصينية راح يأخر المشروع، وأنت بدك تجرب في أسرع وقت ممكن عشان أنت بعدين تطور نسخة أفضل ونسخة أفضل ونسخة أفضل. فتشجعنا هون واخترنا عينة نهائية ومصنع قررنا نشتغل معاه. هنا نيجي للمتطلبات والأسعار، أشرح لكم إيش أفضل سعر لقيناه وكيف كانت طريقة المفاوضات بيننا وبين المصنع، محادثات ظريفة. وبننتقل لآخر جزء من هذا الفيديو اللي هو الشحن، وكيف إحنا قدرنا نحل مشكلة الشحن بشحن بحري وغير مكلف. خليكم معي. نيجي لشراء المنتج وإنهاء الصفقة، وإنك تلاقي مصنع جاهز إنه يعمل لك التعديلات اللي أنت بتطالب فيها بدون ما يطلب منك تصنع 1000 قطعة. طبعا هذا الحكي صعب جدا. خلينا نشوف ايش صار معنا. حوارات بسيطة، انتوا رح يطلع عندكم على الشاشة، انا رح يطلع عندي هون. بدينا اول حوار وكان السعر، افضل سعر حصلته للشنطة اللي انا عجبتني $17. $17 جاني السعر، وكان يعني هذا غير قابل للتفاوض واخر سعر، وما في ولا مصنع. المصنعين التانيين لما احكي لهم انه انا عم بحاول اصنع ب 13.7 يحكوا لي انه هذا حلم وهذا مش حتى تكلفة ما بكفي. فانا يئست من المصنعين ومسكت بأحسن سعر اللي هو كان 16.9 $17. اكتشفت انه هذا افضل سعر للمنتج حصلته لهي اللحظة $17. بعدين استمرينا في المحادثة وسألت عن الليبل اللي انا بدي اجهز ليبل باسمي. طبعا اول سؤال للمصنع if there is a label 100 حبة من كل لون، يعني 500 حبة الاوردر. 500 حبة قديش يعني هدول رياضيات؟ 500 في 17 يعني $8500 ده يعني أصرف. هلا هون ممكن كثير منكم يخاف ويحكي خلص هذا مشروع ما بزبط كثير ناس بيجوني بيحكوا لي كاستمايزيشن مكلف. هاي لو يئست هي الرد هي عندكم واضح بالشاشة. بس أنا شديت في الموضوع كثير وقلت لها أنا سيريس وعندي تجارة في الموضوع، وشوف في مشترياتي على علي بابا وعندي تاريخ على علي بابا. حكت لي اوكي تفضل نسمح لك 50 قطعة
من كل منتج تعمل الليبل تبعك. 50 صرنا 50 في 5 250 في $17 $4250. الميزانية اللي معنا كان خلصناها وأنا ما بدي أخلصها، لسه في كتير شغل، لسه في كتير مفاجآت وتكاليف. وين هاي المحفظة أنا محتاجها. رجعت قاومت مرة تانية قالت لي إذا بتعمل توتل 200 حبة 4 ألوان كلهم 50. هنا يعني 4 ألوان 200 حبة في $17 $3400. أعلى مما أنا كنت حابب أدفع صراحة، يعني لأنه لسه في شحن ولسه في يعني بدناش نخلص $5000 وإحنا لسه ما بلشنا المشروع صح. محادثات وتغييرات وحاولت أراسل، وصلت لسعر ممتاز اللي هو with logo 13.9. 13.9 ايش اللي انا محتاج اعرفه؟ محتاج الشحن لمستودعات امازون عشان اعرف اذا السعر هذا مناسب لإلي ولا لا. فبسألها can you check DDP rate to Amazon time and cost عشان اخذ قرار. ترجع لي انه DDP price DDP اللي هو duty and delivery paid، نوع من انواع الشحن بتدفع فيه انت التخليص الجمركي وتوصيله كله واصل لمنشأه. $17.5 للقطعة الواحدة. هذا بحري كمان، هي بتحكي لي مش بالطيران. طيب $17 سعر القطعة و17.5 سعر الشحن، وعمولة أمازون 16.6. هاي $51 لقطعة أنا بدي أبيعها $60. $51. خليكم معي هلا راح أحول $51 هاي إيش رأيكم؟ إيش رأيكم الرقم اللي راح أنزله من 51؟ إيش المنطق؟ ننزلها ل 38. نعم، بأساليب بسيطة. هلا على 51 على سعر الشحن اللي بتعطيني اياه، على المعلومات اللي عندي حاليا، هذا المشروع مش مستاهل. رح اطلع $9. ما بعرف قديش رح اصرف عليهم اعلانات، ممكن يكلفني 5 7 8 $9. اطلع كل المشروع بالصفر. النسبة الربحية ضئيلة، خصوصا أنا ما حسبت مصاريف تخزين مستودعات أمازون ولا حسبت مصاريف الإعلانات، فعلى هيك صعبة. شو نرجع بنسوي؟ كثير ناس هون بتيأس. لا، بترجع بتقاوم. وانت بتقاوم في شغلة مهمة تفهمها. اول اشي بدك تفهم الصينيين انت جاد في العمل. فانا برد عليها بقولها 200 is too high. Let's start the business and we'll increase the orders for sure. يعني انا متأكد انه احنا رح نستمر في العمل، بس خلينا نبلش. وفي لحظة معينة في النيغوشيشنز، هاي تعلمتها مش عارف وين وبطبقها من هداك اليوم، كتير فايدتني. في لحظة معينة لما انت تتفاوض بينك وبين حدا، اذا انت بدك تسكر الديل، انت بدك تحط رقم حتى كمشتري، بدك تقول انا مستعد اشتري كذا معي كذا، بدكم البزنس ولا لا؟ وبدك تكون جاهز انه لو حكوا لك لا تقول لهم السلام عليكم. فهون انا قلت لها انه اوكي خلينا نعمل 180 شنطة على $13، مش 13.9، $13. إذا بتعطيني الأوكي حالا بعطيك الكونفرميشن على الأوردر، وبنحاول نخلصه قبل إجازة رأس السنة. يعني أنا ما طلبت كتير، هي كانت طالبة 200، أنا طلبت 180، هي نزلت منها كمان $. وافقت على المعاملة. هنا صارت المعادلة عندنا أحسن بكتير. يعني صار نزلنا يعني حوالي $3، نزلنا $3 حلوين. $3 نضافوا على المارجن، بطل $9 ربحية $12. ستيل مش مشجع على الآخر. ليش؟ سعر الشحن مزعجني $17.5. خليني أحكي لكم قصة سعر الشحن وكيف قدرنا ننزله لا $7.5، ونعمل استنتاج بسيط لوين وصلنا هلأ، وشو الخطوات الجاية، إيش لازم أنا أجهز من هون للحلقة القادمة، وإيش راح أحكي في الحلقة القادمة. خليكم معي. بيجيني سعر الشحن $17.5 للحبة. بوصل لكل الناس اللي بعرفهم، لا وكلاء الشحن المحليين، لا أي شخص كنت بعرفه، بطلب من الكل يساعد. أحد الأشخاص اللي حكيت معه، شوف قديش مهم العلاقات البسيطة في التجارة. هو كان مصنع أنا بشتري منهم، كان هذا المصنع من حظي من حظي الجميل كان في ولاية ووهان، في نقطة بداية المصيبة. فوقف هذا المصنع وغير شغله، وبطلت أنا أشتغل معهم، بس ضليت على تواصل مع الشخص اللي كنت بشتري منه المصنع، لانه كان ولد جرافي في تعامله، الانجليزي عنده كويس وهي ندره في الصين. وكنت بحكي معه مره، كنت 3 أشهر بعرف انه عنده ابن، بعرف انه بيطلع بيصيد في الاجازات، يعني بعرفه كويس. رنيت عليه قلت له عندي هاي المشكله، هذا المشروع انا عم بشتغل على امازون وعم بحاول الاقي حل للشحن، شو عندك؟ اللي عندي سولوشن، شركه الشحن اللي كنا نشحن بضاعتك اللي كنت تشتريها مني لإلك على الامارات وعلى البحرين. قلت له ممتاز، هدول يعني عندهم اسعار تليفون، مرحبا، واتساب، كم السعر، عندي كذا كم المتر، هي المقاسات، تفضل $7.5.
للقطعة، حلت مشكلة الشحن من يعني شخص لشخص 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 لوصلني لشخص. بتكون انحلت عنا أكبر مشكلة ألا وهي الشحن. نزلنا الشحن من $17.5 ل $7.5. صار عنا هلا أرقام منطقية. خلينا طلة سريعة على الأرقام. كان عنا سعر المنتج 16.9 نزلناه ل 13. كان عنا سعر الشحن 17.5 نزلناه ل 7.5. كان عندنا عمولة أمازون 16.5 ضلت زي ما هي 16.5. طبعا هاي العمولة بتعتمد على سعر البيع بس بشكل عام هاي هي. حاليا نزلنا من $52 لمنتج حابين نبيعه $60 ل $38 لمنتج حابين نبيعه $60. هيك صارت الربحية $22. هيك صار في مجال مريح للإعلانات. هيك صار في مجال إذا لا سمح الله ما مشي المنتج نقدر نبيعه بسعر أقل من السعر اللي بنباع فيه بالسوق ونبيعه بسرعة ونخلص من أي خسائر. هيك تحسنت المعادلة بشكل كامل وانحلت جميع المشاكل. وأنا صار عندي الحماس بدل 10 من 10 صار مليون. نجي للمصاري. شو صرفت مصاري يا باسل؟ صرفت لك $10,000. لا يا جماعة الخير، لا ما صرفت المبلغ الكبير. أنا دائما بحكي ممكن تبتدي مشوارك في أمازون ب$1000 ل $2000. طبعا تبتدي، لا تفكر إنه تبتدي يعني إنه أنت تصير تعمل أرباح وتصير مليون. لا، أنت بس بتجرب العملية وبتتأكد إنها ناجحة فقط. شو صرفنا لهلا؟ خلينا نلخص. طبعا لهلا إحنا $394 لهاي اللحظة من الحلقة، اللي هم أداة التجسس، رسوم اشتراك أمازون الشهرية، سعر العينات، بنضيف عليهم سعر المنتج. طبعا أنا اشتريت 180 حبة من المنتج، ما راح أشحن ال 180 على أمريكا، راح أشحن 140 على أماكن أخرى، و40 قطعة فقط اللي راح نشحنهم على مستودعات أمازون اللي هم سعرهم $520. $300 شحنهم، $520 و$300 الشحن و$394 من قبل. بصير عندنا الإجمالي $1214 فقط اللي صرفناه لهلا. طبعا لسه ورانا مصاريف. قلت لكم في مفاجآت، لسه في الاعلانات، لسه في التصوير، لسه في ممكن نحتاج مصمم لانشاء الصور او تعديل الصور. خلينا نشوف شو جاينا كمان مصاريف. خلينا نلخص التجربه كلها. بغطي في هذا التلخيص بعض النقاط المهمه اذا انت قررت تباشر تجارتك في امازون، مهم انك تفهمها. لو اني شارحها بفيديوهات تانية بنعيدها على السريع. بنلخص كل النقاط اللي مشينا فيها وبنحكي عن نقاط الحلقه القادمه. خليكم معي. تلخيص بسيط لجميع الخطوات اللي صارت. انا فتحت حساب في امازون سيلر، رحت على اداة التجسس، اشتركت فيها. انا اشتركت في هيليوم 10 وقعدت ادور على منتج. نقيت شريحة معينة انا حاسس انه حاب اتاجر فيها اللي هي شريحة الاطفال، وصرت ادور على منتجات واشوف طلب عليهم، اشوف منتجات ما عليها منافسة عالية، اشوف منتجات سعرها كويس فيها ربحية. ضليت ادور لا لقيت المنتج اللي عجبني اللي هو الشنطة. أخذت هذه الشنطة، رحت على علي بابا، قعدت أدور على مصنعين لهذه الشنطة والقدرة على إني أغير فيها لو قليلا، إني أميزها وأخليها باسمي. بعد ما اقتنعت إنه الأسعار منطقية في الصين، فعلا ممكن أعمل ربحية على هذا المنتج، أخذت مواصفات المنتج، طلبت من المورد. بتقدر تبعت مسج للمورد اذا بتشوفوا انا باعت طالب منه الطول بالعرض بالارتفاع بالوزن، عشان اقدر اضيف هذا المنتج على امازون. ليش انا بضيف هذا المنتج على امازون قبل ما ابتدي اي شيء بالتجاره؟ عشان اتاكد انه مش محتاج موافقات، واذا محتاج موافقات عشان اتاكد انه جميع هاي الموافقات موجوده عندي. بعد ما ضفت المنتج اقتنعت انه مش محتاج اي موافقات، رجعت للمصانع، طلبت عينات وبلشت مفاوضات. لو صرت لافضل مصنع، صار وقت الشحن لمستودعات أمازون بأمريكا. أخذت أسعار شحن من المصنعين وانصدمت إنه كل الأسعار اللي إجتني كانت عالية جدا لدرجة إنها ما بتسمح لي أتاجر. لجأت لحلول أخرى عبين ما لقيت عميل شحن. خليت المصنع يرسل البضاعة من المصنع لعميل الشحن، وقبل ما يرسلوها طلبت منهم يلصقوا الليبلز تاعون أمازون. وإذا بتشوفوا في مسجتي في أحد المفاوضات طلبت إنه يكون السعر شامل لصق هاي الليبلز. بعض المصانع بتطلب منك رسوم إضافية عشان تلزق لك الليبلز، هذا المصنع ما طلب، لزقوا لي الليبلات، بعتوهم على مركز الشحن، ومركز الشحن هذا أرسلهم على أمريكا. اليوم أنا عندي التراكينج نمبر تبعهم حوالي 40 يوم وبيكونوا في مستودعات أمازون. إن شاء الله ما يأخذ وقت، لأنه هذا المستودع اللي باعتين عليه البضاعة عليه زحمة عالية، ممكن نستنى كمان أسبوع أسبوعين ليدخلوا لمستودعات أمازون. وبنيجي للحلقة الجاي اللي فيها رح نحكي عن الإعلانات، تصوير المنتج، تحسين الصفحة للمنتج، الصور للمنتج، ورح نروح غوصة كبيرة في الإعلانات ونشوف نتيجتها من المبيعات. أهم إشي من كل هاي الحلقات إن نحقق مبيعات.
فراح نشوفهم مع بعض. اذا عجبكم المحتوى وحاملين حابين تسمعوا بقيه القصه اضغطوا زر السبسكرايب. اذا عندكم اي اسئله عن امازون او عن التجاره الالكترونيه او اي شيء ثاني اتركوا لي اياها في التعليقات. ما بترك ولا تعليق ما برد عليه. راح اترك لكم فيديوهين، فيديو عن الذكاء الاصطناعي تشات جي بي تي، اداه مجنونه اذا انت ما سمعت عنها احضر الفيديو راح يعجبك، وفيديو عن الدروب شيبينج. حصلت معلومات مغلوطه كثير في الانترنت، تركيز على بيع الدورات قاعد يغلط شبابنا باحلام واوهام. كخلاصه التجاره ممكنه، الربح ممكن، الاستقلاليه الماليه ممكنه، ولكن مشوارهم طويل. مش زي ما بيقولوا لك كورسات باسبوع بتصير مليونير. لا الموضوع بيطول. شكرا لكم اذا انتم حضرتوا لهي اللحظه. بالتوفيق في تجارتكم ويعطيكم العافيه.